باب السماء. إلهي، أنا لو كنت سحابة لأمطرت في رحابك، ولو كنت شجرة لرحلت إلى ظلالك، ولو كنت نجمة لسبحت في أنوارك، لكنني غائب تائه، فدلني عليك لأستدل بك علي. ثم دعني أذوب في الشوق إليك، في شوقي إليك سأسبح بحمدك وأستضيء بجمال جمالك، فأرى ابتسامة بلا شفتين، ونهرا بلا ضفتين، وأرواحا بلا أجساد، وأنفسا بلا آثام. فالكل خارج من ذاته إلى ذاتك، روح وريحان في فناء القرب منك. خذني إليك ولا تأخذني منك، واجعل صيامي بداية توبتي إليك، واجعل توبتي قبلتي، واجعل قبلتي في رحمة رحمتك. سبحانك إنك أنت الرحمن الرحيم. وآخر دعوايا أن الحمد لله رب العالمين. باب السماء.